امي قالت لي هات لي اغراض من الكبت. جيت اطلع الكبت، بياعة بياعة تبيع، ما اعرف شو، كل شيء جديد. ليش كله في الكبت هني؟ الحين هذا كله جديد، كله بتياسة، صابون في الكبت ليش؟ هاي يحطونه بالحمام. امي، الحمد لله ما في براقع. طبعا ساعات من زين بعد رادوا. شو هي بعد؟ شكلها تبيع امي، هاي بياعتها. قهوياته يبانا نشل. اسود، ها مشكوك فيه اسود، لو كان عود بينشك فيه اكثر. نعم نعم، هاي امك يا بياعه يا حرامية. نعلف الكبت. لا لا لا، هذا تمويه، هذا تمويه. شو ها داخل؟ عطورات. اي والله زهبه، ها كله عطورات. امي هذا ترى القوطي ناقص، هذا بطلت ما في عطر داخل. ناقص ولا شيء. امبلا هذا ناقص. امي مخلط لبان، دقين زار، دقين زار انتي. انا اخاف ابطل القوطي هاي يطلع لي البياع مال اجمل، ما ادري. كم واحد؟ وايد وايد، هو غير لفوق غير. بطلت قوطي داخله بوك، داخله تشيس. اوه امشارتي ب 40000. هاي لقيتها، ها مال حلال، مالي مالي. امي هاي مال فريدة علي مال بانكوك. حسين لا وابو دم قلبي ابي. لا لا، فاتورة فاتورة. امي ترى هالقوطي ما في ساعة، ما في شيء، ما في شيء، ما في شيء. اغراض. ها لقيت شيء؟ ها احنا لقينا فتياس، هذا المسكر شوفي خيب مثجله. كم رقم سري؟ مبطل مبطل. دو دو. ها.